هما ياسر، هذا كيعيش في الرملة الاخوان. السلام عليكم الاخوان، كنتمنى انكم تكونوا بخير وعلى خير وبصحه جيدة. اليوم ان شاء الله عندنا واحد التحدي جديد. التحدي هو اننا نصيدوا في الشبكة، الشباك في البحر، ولكن بطريقة ديال الجر، يعني الجراف. غادي نوريكم الطريقة ان شاء الله، كيفاش غادي نمونطيو الجراف ديالنا. هو هذا اللي سرحناه الاخوان. معنا كذلك الرئيس مصطفى، تحياتي الرئيس مصطفى الرئيس ديالنا، وواحد المساعد حتى هو معنا، تحياتي. اليوم كما كتلاحظوا معايا الخوت، فهو البحر يعني مناسب لهاد الطريقة ديال الجر. يعني كنا كنتسناوه يعني شحال من مرة، يعني جينا طلينا عليه، ولكن كان البحر خوش، كان البحر واعر، ولكن دابا راه تقاد. دابا غادي نمونطيو ان شاء الله هاد الجراف هذا، غادي نركبوا ليه واحد الخشبات، واحد العصيات في الجناب. غادي نوريكم الطريقة ان شاء الله كيفاش. دابا غادي نركبوا هاد القنب ديالنا ديال الشبكة، نركبوها في هاد العصا هادي من هاد الجنب هذا، وكذلك في الجهة الاخرى حتى هي راه نفس المشكل، حتى هي نفس الشكل. غادي نحزموهم مزيان. هادو هما العصاية باش كنجرو على الطريقة الخوت. درناها هذيك المرة والحمد لله كانت حصيله. دابا كنتمناو تكون شي حصيله ان شاء الله على مولانا. دعوا معنا الخوت تيسير ان شاء الله. دابا ان شاء الله غادي نجمعوا هاد الشبكة ديالنا اولا الجراف، غادي نجمعوه ان شاء الله وغادي نتوكلوا على الله على مولانا. يا بسم الله. غادي نستمروا في الجميع ديالو بهاد الطريقة هادي. اننا طويلة الاخوان، كنتمناو تكون شي حصيله على الله يا رب تسخر لنا في شي درع الاخوان ولا شي شرغوق. صراحة راه كيكون الحوت دابا في هاد الوقيته اللي كيتم جاي البحر، كيتم جاي كيعمر، كنقولوا حنا البحر جاي دافع. اللهم يسر، اللهم يسر ولا تعسر. اخوان، اول جريفه ديالنا اليوم ان شاء الله، الجريفه الاولى دابا. اللهم يسر. كما لاحظتوا معايا الجريفه الاولى يعني ما جاب الله والو. مازال غادي نعاودوا المحاولة بزاف، يعني غنديروا عده محاولات، وكنتمناو نكونوا يعني موفقين ان شاء الله في المحاولة الثانية ولا الثالثة، علاش لا. على مولانا مازال البحر الخوش، مازال البحر كما كتشوفوا معايا هو باقي هربان شوية، خاصو حتى يوصل هنايا تقريبا لهذا المكان هذا غادي يقدر يطلع الحوت يعني. وعلى مولانا. بغيتي الحوت خصك تبزق. الخوت اللي كتواجهنا هو انه كيوحل لنا في الحجر كما لاحظتوا معايا الخوت، بحال هكا دابا هذا كيوحل. والمعاناة. شوف هو اكبر حصيله اللهم بارك. شوف شرغو ديال 5 كيلو. عرفتي شحال ديال المعاناة باش جبدنا هنا وجبدنا حتى واحد الصولة، ولكن هربات حتى الاخر وهربات. دابا هاد الاخوان هاد الشريق الصغيور ردو يعيش قبل ما يموت. فين هو باباك وماماك؟ بغينا باباك وماماك. انا اخوت كما لاحظتوا معايا يلاه شدينا واحد القريفيح صغيور وواحد الصوله. كيبان لي الحوت باقي ما طلعش، غنتسناو واحد شوية حتى تيعمر البحر وطلع الظليمه واحد شوية، يعني بدا الغروب، وعاد نرجعوا ان شاء الله نكملوا الجراف ديالنا ان شاء الله. كما كتلاحظوا معايا راه الظلمة طاحت، وان شاء الله مازال غادي نزيدوا نصيدوا بالليل، غادي نزيدوا تقريبا واحد ساعتين بحال هكاك، غادي نكملوا الجراف ديالنا بالليل ان شاء الله. كما لاحظتوا معايا بنهار ما كانش شي حوت كبير بزاف، ما عرفتش علاش. المهم دابا راه تسنينا حتى الليل، تطاح الظلمة كما كتلاحظوا معايا، ومازال غادي نستمروا في الجراف. وحنا غادي ان شاء الله الله يجيبها سمينه. هو الحوت دابا راه كيخرج الرايس بالليل ياك. شتي والو. شو راه هو صغير. واه شحال سبحان الله. انت شكون الشهر صغير؟ هادشي باقي صغير الاخوان، ردوه. شي واحد ولد كالفور. بيرة بيرة بيرة. نشوف انا الاخوان واحد وليد ديال الكويره وثلاثة ديال الشراغه. دابا هاد الحوت هذا غير دقيقة الاخوان ردوه يعيش. كما لاحظتوا معايا يعني راه مازال حنا خدامين حساب الليل، غنكملوا الجراف ان شاء الله حساب الليل. هذا هو الحوت شدينا ماشي بزاف من الصغار، غادي نردوه يعيش ان شاء الله. سير سير لوحة. صولا صولا. ايوه هيا. صغيرة. اخوش واحد الصغلة جاب الله. شوف غادي ما تكاسل صافي. شو هذا كيعيش في الرملة الاخوان، هذا دائما كيتخشى في الرملة بحال هكا. هذه صوله صغيرة وشاني هذا الشريغ وهذا كلشي حوت باقي صغير الاخوان، هذا ما يمكنش لينا نصيدوه. غادي نردوه ان شاء الله حتى هو يعيش. مازال الاخوان تمارة بزاف كنضربوا، ولكن مازال ما طحناش على شي حصيله اللي كبيرة. يعني كما كتلاحظوا معايا هادشي واحد اخر يقدر ياكلو، ولكن بالنسبة لينا حنا لا حشومه، هادشي كنطلقوه يعيش. ياك الريس ردوه، اجي ردوه يعيش. واحد مع داك الشيء في جيبو. لا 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 ديرهم في جيبك. لا يا شباب الاخوان دابا كتلصق، كتمشي كتلصق في الرملة. الشريغ تا هو خليه يعيش. كما لاحظتوا الخوت دابا جوج جريفات بالليل شدينا داك القلب واحد صغيور، وهاد الجريفه الثانية تقريبا شدينا جوج بياسات صغله وهذاك الشرو. كما شفتوا مازال صغير الحجم، غادي نزيدو نستمروا ان شاء الله في الجراف. وقع عيش الاخوان صراحة، ما عيش يعني النهار والليل. اللهم يسر طلبوا التيسير مع الله باش نفرجوكم ان شاء الله تكون شي حصيله ممتازة باذن الله. غادي نعاودو نجمعوا الجراف الاخوان، نعاودو ندخلوا عليهم ونعاودو. هاي بانت لي واحد الشريغ هو صغير. سبحان الله العظيم، هذا اولاح صغير وراه. صراحة اخوت كما شفتوا راه بزقنا دابا، غادي نردوه دابا. هادي حتى هي الماء، هاد الحوت الصغيور. غادي الجريفه الثالثة دابا بالليل. كاين غير الحوت الصغير، دائما الحوت الصغير، مازال ما طحناش شي حوته كبيرة. وكندخلوا لداخل يعني حتى كيغطينا الموج، ولكن للاسف كنجبدوا مازال غير الصغير. غنزيدو شي تجريفات الى بقينا غادي نبقاو نشدو غير في الصغير غادي نبقاو غادي نحبسو صافي، غادي نحبسو. الى بقى الصغير مثلا كنصيدو فيه غادي نحبسو، نردو غادي تعيش. العذاب، والله الا العذاب. واو. ولا يحفر. لا لا، شرغو شرغو، مازال الاخوان كنصيدوا غير الحوت الصغير، هادشي اللي جا والله كيبان لي غادي نحبسوها الفلاني. هادشي اللي جاب الله، ما عرفتش علاش زعما ما طالعش الحوت الكبير. كيف نمشيو ديك البلايص؟ دابا غنتحولوا لواحد المصيد، مصيد اخر، غنديروا فيه شي محاولة ونتمناو من الله تكون شي حصيله مزيانه ونفرجوكم معنا. هذه رجعت ثاني الماء. زين تعيش. واه تيجي تيجي. خوت الله يجعل شي بركة، ما كرهناه صراحه، دوزنا العذاب يعني بزاف، يعني نهار الليل، واضطرينا الخوت غادي نمشيو يعني العافية ونعمرو الدكة. خرجت معايا واحد الشرع هو هذيك اللي صيدت في الفيزي ديك النهار بالليل كما وريتكم في الفيديو السابق، خرجت معايا كاحتياط. وصراحة داكشي اللي كان في الظن ديالي، لأن البحر الخوت دائما ما كتحولش عليه، راه واخا تهبط ال matériel، الشباك هادي راه واحد النهار كيجيب الله، واحد النهار ما تيجيبش الله، وهادي هو البحر الإخوان، دائما ما تعولش عليه 100%، يعني كدير الأسباب والكمال على الله، يعني الرزق من عند الله. اليوم لاحظتوا ما كاينش الحوت الغليظ، كاين داك الرقيق يعني بزاف، وما بغيناش نتعداو عليه، راه ردينا الماء. دابا غادي نمشيو نشعلوا العافية إن شاء الله ونعمروا الدكة ديالنا ونقصيو التعاجل ونرتاحوا شوية. انا اللهم بارك، وصلنا. هذه شريغه اللي جنا، صراحة شريغه مليحة، هذه هي اللي صيدت بالفيزي، كما شفتوا في الفيديو اللي قبل صيدتها بالليل. دابا هذه ان شاء الله هي اللي غادي نديروها في الشوايه، غادي نحلوها ان شاء الله، نوريكم الطريقة كيفاش غنصايبوها وغادي نتعشاو بها ان شاء الله انا والاصدقاء. يا بسم الله. شرهوه مليحة تبارك الله فيه، ما كتبش لينا الخوت نوريكم يعني نشدو بهاد الطريقة هذه ديال الجراف. صراحة كنت باغي نسيت شي حوته، يعني شي درعيه ولا شي شرغو غليظ ولا خابوريه، الساعة ما كتبش، يعني كنا بغينا نفرجوكم الاخوان، ولكن كما لاحظتوا كاين غير الحوت الصغير. هذه هي الطريقة الاخوان ديال الشويان ديال الحوت بحال هكا، كتحلو تقسمو من الظهر ديالو وتحلو طريقه راه مزيانه. الاخوان كيجي ما كتحيدش ليه هاد الشكامه، هاد القشور هادو بلا ما تحيدهم، كتحلو غير بحال هكا. دابا غادي نحطوه فوق الشوايه. صراحة هاد الاجواء هادي والله الا واعرة بزاف. يعني دابا الخوت ما جيت ما عرفتش شحال الساعه، يعني واش 11 ولا 12 الليل، ولكن صراحة الاجواء هنا راه واعره، يعني كتسمع غير الصوت ديال البحر. هادشي سخون اصاحبي. ها بدا كيطيب الشرغو ديالنا، بدا كيطيب. ملي كيبان لك كيتنفخ حق عرف راه دخلو الطياب. دابا نقلبوها الجهة الاخرى صافي ونحيدوه مرة واحدة. الدكة ديالنا كطيب الاخوان، غادي نقصيو ونتعشاو مع الاصدقاء ونطلعوا في حالنا. الله يجعل شي بركة. دوزنا واحد اليوم رائع الخوت، يعني صيدنا بالنهار صيدنا بالليل، دوزنا واحد الاجواء ممتازة جدا. غابت الحصيلة الاخوان، ما كتبش كما شفتوا، لاحظنا درنا واحد المجهود، يعني استمرنا حتى الليل، ولكن على الغالب الله هادشي اللي جهدنا. كنعتذروا على الاخوان، حاصله نعوضوها ان شاء الله مرة اخرى. هادشي علاش الاخوان كنختار الغطس بزاف دائما، لانه دائما كتكون فيه صراحة الحصيلة، عكس ان الصيد بالقصبه ولا بالشبك ولا شي حاجة كيجيني صراحة ممل، يعني ملي ما كتكونش الحصيلة. هذا هو البحر الاخوان. الروايحه راه طالعه. انا الاخوان الحوسة ديالنا راه طابت. شو عينو، شوف هما العينين ديالو ناضي. واو الشيوا ديالنا دابا غادي نتسناو الدقيقة حتى هي تطيب. يا بسم الله. بسم الله. المهم الخوت، الحصيلة ديالنا هي طيبناها. داك الشرغو هو اللي جبت معايا صراحة، ما بيهاش حجم جيد، غادي نتعشاو بها انا والاصدقاء. يا بسم الله. بسم الله الشباب، ندوقو الشرغو صراحة ناضي. صراحة أجواء يا سلام، والله ما كرهت يعني نبقى هنا حتى الصباح هذا نمشي، ولكن ما جيت معايا la tente، ما جيت معايا حتى شي حاجة، يعني المعدات باش تبقى حتى الصباح ما جيت معايا والو. تبارك الله على الرياس وفين السي أشرف، كي جاك الشرغو ناضي؟ ناضي السي مصطفى الرئيس ديالنا مول ال caméraman. لا عبدك خويا خالد جاب منين عندك؟ ناضي ناضي. الشرغو ديال الغيران زوين. الشرغو ديال الغيران هذا راه اخوان، هذا راه هو اللي صيدت بداك الناريات بال fusil او كتاب للدراري هذا، سبحان الله العظيم. صراحة جينا على اساس باش نصيدو بالجراف كما شفتوا، ولكن ما جابش الله، يعني الحصيلة ضعيفة بزاف، كاين غير الحوت الصغير. المهم الاخوان حتى لهنا كيسالي هذا الفيديو هذا وهذه المغامرة هذه. صراحة دوزنا واحد الاجواء اللي واعرة بزاف، والله ما سقيت يعني صراحة، يعني نرجع للدار يعني ما كرهتش حتى الصباح، ولكن الخوت ما جيتش معايا المعدات ديال بحال la tente وهذه، باش ما جيتش معول على اساس باش نبات، يعني جيت يعني بالنهار واستمرينا حتى الليل، يعني طمعنا يعني قلنا راه تكون شي حصيله مزيانه. المهم الخوت راه ما كسبش. المهم حتى لهنا كيسالي هذا الفيديو وهذه المغامرة هذه. ما تنساش معاك like و subscribe وشي commentaire زوين، ونتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله. تحياتي لكم، السلام عليكم.